السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم اليوم معي في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم هاد العجانه هذه اللي شريت مؤخرا، وبزاف اللي طلبوا مني باش ندير لهم اون فيديو زعما واش مزيانه كيفاش كتخدم وشحال كتهز ديال الطحين وهذا. وقلت علاش لا هكا ندير لكم اون فيديو ونشرح لكم زعما كل حاجه بوحدها كيفاش كتخدم. اول حاجه بعدا غادي نوريكم لي زاكسيسوار اللي كيعطيو معاها. هذه كنت خديتها هي واحد المولينكس. بالنسبه للمولينكس خليتها لماما. وكيعطيوك معاها هادو هاد لي ديسك هادو وهادشي هادو باش كتقطع الخضره هكا رقيقه، باش كدير فرomاج غابي الى اخره. المهم هادشي كامل ان شاء الله غادي نجربوه. اول حاجه بعدا غادي نهضر لكم عليها هي شحال فيها من واط. هذه فيها 600 واط. بالنسبه للناس اللي قالوا لي 600 واط ما كافياش، 600 واط ما كافياش بالنسبه لعجانه كبيره كتهز كونتيتي كبيره. يعني هذه كتهز كيلو ديال الدقيق، راه 600 واط راه كافياها. راه الا كانت فيها من 1000 واط الفوق راه بحال غادي يكون عندها لي واط كتار، ما غاديش نستغلوهم. دونك راه 600 واط بالنسبه لي انا كافيه. انا مازال يلا اول مره غادي نجرب فيها الكيك. مازال ما عجنتش فيها، مازال ما جربتش هاد لي زاكسيسوار حتى شي حاجه. جربت مولينكس غزاله البنات، واعره بزاف. سورتو هذيك ديال العطريه عرفتي دوره جوج، كطحن مزيان. بالنسبه لهذه يلا قلت لكم جربت فيها الكيك، يعني جربت هذا الراس هذا وصراحه ما نكذبش عليكم ما كديرش الصداع. هادشي باش عجبتني باغابوغ لواحد العجانات اخرين. راه ما كدير الصداع نهائيا. انا راه غادي نخدمها لكم وغادي نخلي لكم الصوت ديالها تسمعوه باش تعرفوا واش كدير الصداع ولا لا، وما كتحركش. هادشي اللي عجبني فيها. ولكن كيف ما قلت لكم انا راه يلاه جربت الكيك. شنو نقول لكم؟ شنو كيعطيو معاه هذا بالنسبه هذا الطراب، وهذا ديال هذا ديال العجينه ديال الصابلي ديال الحلوى وداكشي. وكيعطيو معاها واحد اخر هو هذا ديال العجينه. هذا هو اللي غادي نجربو دابا ان شاء الله. صافي كيعطيو معاها هاد لي ديسك هادو، هاد اللعيبات هادو غنوريكم من بعد كيفاش كيلصقوا. وتيعطيو معاها هاد السيدي هذا باش تعرفوها زعما كيفاش كتخدم. انا حتى غادي نوريكم بعدا العجينه، ويلا غادي نمشي نشوف هاد السيدي هذا كيفاش داير باش نكمل معكم لا فيديو. وتيعطيو معاها الكتوبه هادو شارحين لكم فيهم كل شيء. انا قريتهم شويه. كيقولوا لكم هادو زعما الدرجات اللي تقدروا تخدموهم، كيفاش غيخرجوا لكم خضره، كيفاش غيخرجوا لكم فرomاج غابي، شحال من حاجه. المهم هما راه شارحين كل شيء، وهذا السيدي هذا هو اللي يلا غادي نتفرج فيه. المهم دابا اول حاجه نوريكم كيفاش كتحل. باش نهز شويه الكاميرا. فوالا كاينه واحد البوطون هنايا، ها هي غتبان لكم هنا. هذه كتوركوا عليها. ها هي طلعت هنايا. هاد لو بول هذا كيف ما كتشوفوا هو ما كبيرش بزاف، يعني قلت لكم كيهز كيلو ديال الدقيق. وإلا بغيتو هكا تبقاو حاطينه فوق البلان دو طرافاي كتهبطوا هذا بحال هكا صافي وكتخليوها هكا، يعني ما كتاخذش لكم نهائيا البلاصه. وصراحه حتى الشكل ديالها زوين، الشكل ديالها عجبني بزاف. بالنسبه هنايا في هاد البلاصه هادي نخلي لكم هذاك الشيء ايطاب باغ ايطاب. نبداو دابا بالعجينه، عاد نوريكم داكشي اللي فيها كامل. هنايا كيف ما كتلاحظوا درت هنايا دابا العجينه ديالي في هذا لو بول. ودابا غادي نركب هذا الراس هذا. اول حاجه كتكون هاد اللعيبه هاد البيضه غادي نديرها هنايا، وعاد غادي نركب هذا صافي. ودابا راه عندها الغطاء ديالها نسيت ما وريتوش لكم، هو هذا تقدروا ديروه بحال هكا صافي. وتبقاو تزيدوا من هنايا اي حاجه بغيتو صافي. دابا غادي ندورها هكا شويه. هنايا عندكم فين كتزيدوا زعما فين كتخدموها،
وهنا كاين من 1 حتى ل 4. بالنسبه هنا شارحين لكم في هذه البلاصه هذه، شارحين لكم باللي هذا الراس هذا تقدروا تخدموه من 1 حتى ل 4، ولكن هذا الراس هذا ديال الدليك ديال العجينه غير من 1 حتى ل 2. حتى نسالي هادشي وغادي نوريكم داكشي واضح. دابا انا غادي نخدمها باش تشوفوها كيفاش غادي كيفاش غادي يعطي هذاك الصوت ديالها. بسم الله. هذا واحد، يعني كتسمعوا الصوت كيفاش داير. ما خاصنيش نفوت البنات جوج، يعني دابا غادي نخليها الدور واحد شويه تجمع ليا داك العجينه، عاد غادي نقدر نزيد جوج باش نعطيها زعما باش العجينه تدلك مزيان. دابا غادي نزيد شويه. شفتوا البنات هنايا ما كتحركش بزاف، هاد لابارتي الفوقانيه اللي فيها هي اللي كتحرك شويه، حيت كاينين شي عجانات اللي كتلقاها كامله كتهز وكتحط من بلاصتها. بالنسبه لهذه بانت ليا مزيانه وكتعجن صراحه مزيان. انا العجينه ديالي هنا قربت توجد، خليتها كيف ما كتبان لكم انا خفيفه شويه، حيت انايا كنصايب عجينه ديال بيتزا وكنخليها هكا خفيفه كتلصق باش كتجي رطبه. الا بغيتو الطريقه راه نديرها لكم شي فيديو ان شاء الله. حاجه اخرى بغيت نوريها لكم هي دابا باغ اكزومبل انايا عندي الراس، حيت كاين هذا ديال الطراب الا كنت مركباه وبقى لي هنا في الجنب، كاينه واحد لوبسيون هنايا. هاد بي نوريها لكم، ها هي هاد بي هادي فاش كندير لها كيدور. انا غادي ندورو اللور، ها هو رجع باش فاش نحل هادي هذاك الراس ما يزيرنيش هنايا. جو بونس غادي تكونوا فهمتوني. مهم هاد لوبسيون هادي كتقاد بها الراس نتا كيف ما بغيتي. صافي دابا العجينه ديالي راه ديجا واجده، غنخليها تخمر باش نصايب البيتزا وان شاء الله غادي نرجعوا باش نوريكم حاجات اخرين في هاد العجانه هادي. دابا غادي ندوزو لحاجه اخرى، غادي نجربوا هذا وهاد لي ديسك هادو اللي كيعطيو معاه. كاينين هي 3 ديال لي ديسك، كل حاجه وكيفاش كتخدم. كاين هذا وهذا وهذا. دابا غادي نعرفوا كل حاجه وليش كتصلح. هنايا في الكتاب البنات راه شارحين لكم كلشي. بالنسبه لهذا لو ديسك هذا الاول، هذا قال لك كيقطع الخضره والخضره ولي فخوي، وفيه جهه 1 و2. بحال دابا هنايا قال لك هنا هذا كوتي ديكوب ايبيس. هذا كيخلي ماشي هذا كيخلي الخضره كتكون غليظه شويه، وهذا كوتي مانس كيخلي الخضره كتكون رقيقه شويه. بالنسبه للديسك الاول هو هذا كيفاش كيخدم. وهنا غادي ندوزو لهذا لو ديسك هذا الثاني. هذا قال لك pour râper des légumes, des fruits et du fromage sauf le fromage dur. بالنسبه لهذا ما تقدروش تقطعوا فيه هذاك الفرماج اللي كيكون قاصح شويه. باغ اكزومبل كنتو دايرين شي فرماج في الكونجيلاتور ولا شي حاجه وكان قاصح، ما يصلحش لكم تقطعوه في هذا. وتا هو فيه زعما دو كوتي. هاد الجهه ها هما كاتبين هنا ارقام 2 و 2 و 4. بالنسبه لهاد جوج هذا تيخلي بحال الحكاكه اللي كتكون عندنا فيها الجهه الغليظه والجهه الرقيقه. هاد الجهه هادي تتقطع لك الفرomاج غليظ، وهاد الجهه هادي اللي هي 4 كتقطع لك الفرomاج رقيق شويه. وهذا وحتى لي ليغوم الا بغيتو تقطعوهم زعما بحال غادي تحكوهم في الحكاكه. وكاين هاد لو ديسك الاخر، هذا ديالاش هذا قالك pour rappeler les pommes de terre crues le fromage dur. هذا داكشي اللي قاصح، يصلح ليه هذا، وحتى لي فخوي ساك البنات. المهم هذاك الشيء اللي بحال اللوز كركاع وداك الشيء كيصلح ليهم هذا. وهذا شنو اللي ما يصلحش ليه هذاك الفرomاج اللي كيكون زعما رطب، حيت غادي يبدا يعمر هاد
التقيبات هادو صافي ما غاديش يبغيو ما يبقاو يبغيو يخرجوا حتى شي حاجه. دونك داكشي اللي عندكم قاصح هو اللي غتستعملوه في هذا الراس هذا. دونك انا دابا غادي نجرب شي وحدين باش تشوفوهم زعما كيفاش غادي يخرجوا داكشي. اول حاجه غادي نوريكم هي هذا فين كتجي بلاصتو. غادي نركب هنايا كيكون هذا بعدا اللي فيه هاد البلاصه هادي منين كيهبط داكشي اللي غادي زعما اللي غادي تقطعوه. وكاين هذا غادي نخشي هنايا وغادي ندير لو ديسك اللي بغيت. انا دابا غادي ندير هذا باش نقطع شويه الفرomاج. غادي نجربوهم بجوج، حنا ما خاسرين والو. غادي ندير دابا هذا لو كوتي دو باش غادي يخرج ليا الفرomاج شويه غليظ صافي. وهذا كيجي هكا الفوق كدورو هكا صافي. وهذه اللي هنا كتجي في هاد البلاصه هادي نسيت راه البنات راه كتكون ديجا هي مسدوده بحال هكا. انا حيدت لها هادي صافي. وغادي نخشي هادي هنا صافي وكدورو باش كتفيكسيوها. دابا غادي ندير هاد لو بول هنا لتحت، يعني داكشي غيهبط هنا صافي. غادي ندير هاد لو بول هذا هنايا وغادي نبدا نطحن هاد شويه ديال الفرomاج. كيكون مع هادي باش فاش كدير الفرomاج هنا زعما ما كتبقاش نتا كتورك بيدك، لا زعما الله يستر توقع شي حاجه تتورك غير بهاد اللعيبه هادي. اوني 3 اي 4 قالك بعدا بلي هاد لو ديسك هذا بريباراسيون او نيفو 3 اي 4. ها هما لي نيفو. هنا غادي نخدم بنيفو 3 والنيفو 4 ونبداو. بسم الله ونبدا بسم الله. شفتوا ما عرفتش واش بان لكم مزيان ولا لا. واخا صراحه خاص شي حاجه عاليه شويه باش ما يبقاش يطيح داكشي لتحت، حيت هانتوما شو طاح ليا شويه هنا. ديروا غير واحد لوبو اللي يكون واصل شويه. انا غادي نبدلو دابا نشوف الا لقيت شي واحد. هانتوما كيفاش كيخرج لكم هكا كبير شويه. هنايا دابا كيف ما قلت لكم غادي نبدل البوزيسيون ديال هاد الديسك هذا. غادي نديرو في هاد البلاصه اللي هي كديروا رقيق. انا درت هاد لو بول هذا ديال العجانه حيت ما عنديش شي واحد اللي هو عالي، وهذا صراحه جا نفيكسي هكا حسن. بالنسبه صافي دابا غادي ندير هاد لو فرomاج عاوتاني وغادي نبدا. يعني الصراحه ما كتعطلكمش. شفتوا الصوت؟ سمعتوا الصوت راه قليل. ودابا نشوفوا هادشي واش خرج. هانتوما صراحه هكا حسن. هذا تيخرجوا غليظ شويه، ولكن كل واحد شنو باغي. هذا غليظ شويه وهانتوما شوفوا هذا كيفاش خرج رقيق وزوين. دابا غادي نجرب هذا ما فيه زعما جوج جوايه زعما كيديروا كل جهه كدير خدمه ديالها، لا فيه جهه وحده. غادي ندير فيه بطاطا اللي هي قاصحه شويه. نشوفوا كيفاش غادي يخرجها. هذا كتخدموه في النيفو 4. هنايا غادي ندير كيف ما قلت لكم بطاطا صافي. وغادي نخدم في نيفو 4. دابا غادي نشوفوها كيفاش خرجات. شويه دابا بغيتو طحنوها البنات البطاطا. يعني هذا كيطحن مزيان. الا بغيتو هكا ديروها
ما عرفتش واش كيبان لكم بلا شي. ها الا بغيتوا البطاطا طحنوها مزيان، كتقدروا تخدموا هذا الراس هذا، وكتخدموا فيه حتى هذا الفرomاج. بالنسبه كيف ما قلت لكم، الا عندكم الفرomاج اللي هو قاصح كان ديجا في كونجيلاتور، حتى هو كيصلح لي هذا الراس هذا، حيت انا دابا ما عنديش، اما كون جربت قدامكم. و لي فروي سيك، نجربوا شويه ديال لي فروي سيك، علاش لا. دونك هنا غادي نجرب واحد شويه ديال اللوز، نشوفوا كيفاش غادي يخرج. بسم الله. فوالا كيفاش خرج. والله الا هانتوما شوفوا البنات، والله الا خرج غزال. هانتوما يعني اي مكسرات عندكم كطحنوهم في هذا لو ديسك هذا، يعني بسهوله الصراحه ما تياخذش داكشي. احسن من مولينكس كتبقى تسنى انه تحليك، ومولينكس كاين بعد مرات بحال كتعلكو. هذا لا، هذا كتحس به هكا بودغ ناشفه. دابا غادي نجرب هذا اللي قلت لكم ديال الخضره اللي تيقطعها. ما عرفتش كيفاش كيقطعها الصراحه، انا يلاه كنكتشف معكم هادشي، راه زعما ماشي باش جربتو عاد، يعني كنوريكم الحقيقه. داكشي اللي كاين راه كامل غادي تشوفوه في لا فيديو. المهم درت هنايا الجهه اللي كتقطع غليظه باش نشوفوا الخضره كيفاش غادي تخرج لينا. بالنسبه نشوف هذا كيخدم على لو نيفو 3، يعني ما خصنيش نفوتو بزاف. غادي نحط نشوف البطاطا تخشى ليا هكا، لا راه شويه. المهم خشيت هنايا بطاطا صافي، غادي ندير نيفو 3. نشوف هاد البطاطا كيفاش خرجت. راسي هانتوما اللي بغات تقطع بطاطا البنات بلا ما تبقى تعذب، هانتوما كيفاش خرجت. هذا الجهه اللي غليظه. احنا دابا غادي عاوتاني غنجربوا الجهه اللي رقيقه، نشوفوا كيفاش غادي يخرج. هنايا غادي ندير نقسم لها شويه. هنايا غادي ندير خيزوه ونشوفوها كيفاش غادي تخرج. فوالا حيت خشيتها في الاخر عوجت ولات بحال هكا. شوفوا هنايا رقيقه، هذه رقيقه شويه على البطاطا في الاول، يعني كيف ما قلت لكم الجهه هذه كترقق والجهه الاخرى كتغلظ. بون البنات هادشي اللي كاين. جيسبر نكون شرحت لكم مزيان على هاد العجانه هذه، ولا عندكم شي تساؤلات خليهم لي في لي كومونتير. بالنسبه شنو كنت خديت معاها اخر، خديت معاها مولينكس دابا حيت ما خديتهاش لي انا، ولكن البنات مولينكس غزاله، جربتها وكل شيء. جربت هذيك ديال العطريه ديالها صغيره، عرفتي واعره كيفاش كطحل العطريه، غزاله بزاف. هذيك المولينكس عجباتني. انايا في الاول قلت زعما ما غاديش تكون شي حاجه، ولكن صدقات فنه، والكاس ديالها ديال الزاج. صافي قلت لكم هنايا بلي هذا جربت حداكم، هذا ديال العجينه، هذا قلت لكم ديال الصابلي، وهذا راه باطيغ عادي، هذا كيضرب مزيان. طلعت به البيض وداكشي صراحه كيطلع مزيان. وهذه كيف ما قلت لكم راه كتجي هنايا لتحت. بالنسبه لهذه البنات راه كتكون معاها كاينه فواحد لابارتي اللور، انا نوريها لكم. هذه تقدروا تشريو ليها واحد العيبه كتلصق هنا
هذيك اللي كطحن الكفته، جو بونس غادي تعرفوها. يعني تقدروا تشريو معاها شحال من حاجه، راه كاينين بزاف ديال لي زاكسيسوار معاها، تقدروا تشريو كل حاجه بوحدها. وصافي. بالنسبه هنايا كيف ما قلت لكم، بالنسبه لهذا تقدروا تخدموه من 1 حتى ل4. ها هما هنا كتبين لكم كل شيء. وهذا ديال العجينه ديال الحلويات وصابلي من 1 حتى هو حتى ل4. اما بالنسبه لهذا ديال العجينه العاديه ديال الخبز من 1 حتى ل2. ما تفوتوش البنات 2 باش هكا ما تخسرش لكم العجانه ديالكم. وصافي هادشي اللي كاين. جيسبر تكونوا فهمتوا كل شيء. بالنسبه للعجانه فين غادي تلقاوها؟ كاينه بعدا في لي كولور. كاينه الحمراء ديالها هي اللي كنشوفوها البنات كياخذوها بزاف، وبزاف البنات ما كانش كيتسحب لهم واش كاينه هاد لا كولور هادي، ولكن هذه راه زايده على الحمراء. دابا راه في مرجان دايرين ليها شحال 999 درهم مع شواغ. ما معاش هادشي اللي كتشوفوا هنا، مع غير شواغ ب 999 درهم. شنو اخر في الكترو بلانيت دايرينها هي، ودايرين معها ميكسور واشواغ. هادشي دايرين معاها ب 1300 درهم. وانا خديتها من الكترو بلس تا هما راهم معروفين. دايرين هادي مع هاد لي زاكسيسوار هادو ديال تقطاع الخضره وهادشي، ودايرين مع مولينكس. صراحه بانت ليا هادي هي احسن اوف. وصافي هادشي اللي كاين. المهم هذا هو الفيديو ديال اليوم. نتمنى نكون شرحت لكم مزيان وفهمتوا كل شيء. وكيف ما قلت لكم الا عندكم اي سؤال خليوه لي في لي كومونتير. وصافي هادشي اللي كاين. يلا نخليكم على خير، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. ونهاركم مبروك. السلام عليكم.